انا قلت لك انا كلمت انا قلت لك مش عارف اقول حاجه. اضحكوا دايما، ما تخليش حاجه تعكن عليك كده، اهم حاجه الضحك والسعاده، وبعد كده ربنا بيسهلها في كل حاجه. يعني مفيش حاجه الدنيا بتقفش على حاجه، اهم حاجه نضحك ونعيش حياتنا سعاده. شايفه نفسها بقت مبتسمه بس. يعني خليك دايما سعيد كده، يعني مفيش حاجه مش سهله ان انت تكبر مواضيع كده، لازم يعني تعيش حياتك كده ان انت مبسوط. قدامي طيبين عادي. اقول ان انا مبسوط جدا ان يعني يوم السعاده ده يتكرر ان شاء الله يوم واحد في الاسبوع. اتمنى ان كل واحد يبقى بصحه وسعاده، ويبقى كل حاجه تتمنوها تعملوها. والله هو يوم كويس، يوم عظيم طبعا، يوم بتحتفل بيه الامه كلها. ايه اكتر حاجه تبسطك؟ الزمالك النهارده، الزمالك تحشوه. ان انا